كتير صعبة. حاول ركز اري بال red اللي معي على امل بطلع لهون فلاش. عمل له stun وبطئه وبهرب. نرجع عليه مرة ثانية ونضربه. اجتني دالي غير طبيعي، ال kill اللي صارت غير طبيعي. انا ومالف عم نلعب بهذا ال champion اللي ضدنا، عم نلعب فيه. نعم، ما خليناه يساوي اي شيء، اي شيء.